هنعمل بقى شوية فول كده، رز وفول. هنجيب شوية زيت وهنحمر البصلايه بتاعتنا، هنعملها صياديه. بس كده البصلايه بتبقى ايه اللون ده كده. في ناس بتحب تزودها عليها ايه، بتزودها شويه في النار. بعد كده هنحط الميه، سيبها بس تغلي شويه، تاخد غلوه وخلاص. هنا بقى شو الميه بقت عامله ازاي، اللون ازاي. بعمل كده. هنجيب بقى الفول الاخضر بتاعنا وهنحطه كده. بعد كده هنجيب الرز بتاعنا وهنحطه. نجيب بقى معلقه كمون ومعلقه ملح بس. نجيب بقى البقدونس اللي احنا مخزنينه، نحط معلقه كده. الفلفل اهو. نجيب بقى الحله بتاعتنا ونغرف كده. بسم الله الرحمن الرحيم. وعملنا جنبها سلطه. بس كده، الف هنا.